الزير أنشد شعرا من ضمائره: العز بالسيف ليس العز بالمال، شيبون أرسل انهار الحرب يطلبني، يريد حربي وقتالي دون أبطالي، نصحته عن قتالي لم يطاوعني، بارزته فهو للأرض بالحال. المال يبني بيوتا لا عماد لها، والفقر يهدم بيوت سقفها عالي، دع التقادير تجري في أعنتها، ولا تبيتن إلا خالي البال. ما بين لحظة عين وانتفاضتها، يقير الله من حال إلى حال. فكن مع الناس كالميزان معتدلا، لا تقولن ذا عمي وذا خالي. العم من أنت مقمورا بنعمته، والخال من كنت من أضراره خالي. لا يقطع الرأس إلا من يركبه، ولا ترد المنايا كثرة المال.